بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. نبدأ اليوم بشرح كيفية تفعيل اختصارات خاصة بنا في برنامج الريفت. نأتي إلى قائمة فايل، اوبشن، يوزر انترفيس، نأتي هنا كيبورد شورت كات. هذه الاختصارات وهذه هي الأوامر الموجودة داخل الريفت. مثلا نبدأ نبحث مثلا عن الوورد الجدران، نشوف ايش الاختصار حقنا. لاحظوا هذا هو الجدار المعماري، الاختصار حقه دبليو. إذا نشتي نغيره مثلا نغيره ل دبليو اي، نضع هنا دبليو اي مع السينك. لاحظوا أنه تم إضافة اختصارين، هذا الأول وهذا اللي هو الثاني. إذا نريد نمسح الأول نعمل ريموف، إذا نريد إضافة نضيف هنا عندي مثلا. وهذا إذا أردنا نمسحه، شوفوا هذا كيف نرجع نرده كما هو اللي هو دبليو السينك. لاحظوا مثلا نجي الأمر ثاني مثلا موف، هذا هو موف. لاحظوا الأمر حقه هو الاختصار حقه هو ام او، بإمكاننا تغييره مثلا إلى الام. نعمل ريموف، نضيف هنا ام. طبعا لما يطلع الخطأ هذا يقول لك انه قد في امر بنفس الاختصار هذا، يعني نحاول نرده كما هكا الام او، وهذا نمسحه. مثلا نأتي إلى أمر آخر الديليت. هذا هو الديليت. طبعا هنا أنا مفعل له أمر الاختصار حقه اي، يعني باعتبار أن أنا لما أستخدم الكيبورد بيد واحدة تكون الاي قريبة من الكنترول والشيفت. مثلا نأتي إلى التطبيق، لاحظوا هنا مثلا نحدد الجدران. أنا مشتي مسحها نعمل أضغط كنترول يعني دبل اي ونمسح. نأتي إلى مثلا أمر الموف ام او ويتفعل نفسه. لاحظوا كيف. مثلا نأتي إلى أمر الجدار اللي هو الوورد، نضغط دبليو وانتر ويتفعل لنا وضعية الجدار. وهكذا يعني أي اختصار تغيره. ادخل قائمة فايل، اوبشن، يوزر انترفيس. طبعا هذه الاختصارات بيساعدنا كثير في إنجاز العمل، يعني بدل ما تدور الأمر اضغط على الاختصارات وانت يعني تنطلق أكثر. لاحظوا أنا مفعل جميع الاختصارات، يعني الأوامر اللي نحتاجها كامل بحيث أننا يمكننا إنجاز العمل بسرعة.